میں قاری زاہد آن لائن قرآن ٹیچر آپ سے مخاطب ہوں۔ السلام علیکم۔ اس ویڈیو میں آپ سیکھیں گے سورۃ الغاشیہ۔ میں سورۃ الغاشیہ کی ہر آیت کو 5 مرتبہ دہرا کر پڑھوں گا۔ اس طرح آپ اپنی ادائیگی بھی درست کر سکتے ہیں اور اپنا مطلوبہ سبق بآسانی یاد بھی کر سکتے ہیں۔ تو پھر سنیں، دیکھیں اور سیکھیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ هل أتاك حديث الغاشية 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 وجوه يومئذ خاشعة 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 عاملة ناصبة عاملة ناصبة عاملة ناصبة عاملة ناصبة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية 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 تسقى من عين آنية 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 ليس لهم طعام إلا من ضريع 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 لا يسمن ولا يغني من جوع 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 وجوه يومئذ ناعمة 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 لسعيها راضية لسعيها راضية لسعيها راضية لسعيها راضية لسعيها راضية في جنة عالية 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 لا تسمع فيها لاغية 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 فيها عين
جارية فيها عين جارية فيها عين جارية فيها عين جارية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة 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 وأكواب موضوعة وأكواب موضوعة وأكواب موضوعة وأكواب موضوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة ونمارق مصفوفة ونمارق مصفوفة ونمارق مصفوفة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة وزرابي مبثوثة وزرابي مبثوثة وزرابي مبثوثة وزرابي مبثوثة أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت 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 وإلى السماء كيف رفعت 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 وإلى الجبال كيف نصبت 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 وإلى الأرض كيف سطحت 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 فذكر إنما أنت مذكر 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 لست عليهم بمسيطر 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 إلا من تولى وكفر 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 فيعذبه الله العذاب الأكبر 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 إن إلينا إيابهم إن إلينا إيابهم إن إلينا إيابهم
إن إلينا إيابهم إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم ثم إن علينا حسابهم ثم إن علينا حسابهم ثم إن علينا حسابهم ثم إن علينا حسابهم